لو ما أنت حيزلكم متزلخو ناي بيزنس ايديا تعتميتن 20 شح بر أوفيركم ورهاوي كلتميتن 40 شح بر مخسب ترخبوا لعينة بيزنس يحيزلكم متزلخو أزي بيزنس زي ناين قاقوحو مكففال بيزنسيو ويكا ديستربيت مقبار مالتيو مكفافل مخفا زي كونس ديستربيت مقبار ندوخا كونديو نقالمالا مكففال مالتيو زدليكم نبرت كلتايو حدا معدقي نايتي ناي مجمرتا زور ناين قاقوحو خدليكم يو كالاي ماكينة ختدليكم يا ماكينة كتعدقون تدادليكم داماسيكم كتعدقو تازحاشة تبهال داماس 700 شيح واقع بسلسة 4-5 شحون كترخبون تخوليكم داماس لزرسنا جن عقمة لكم سوزوكي إيفر عدقو كاب كلتاشحن حموشتن نلعل زولوا كلتاشحن 10 كلتاشحن 10 قال موديل زخونا كاب حدا مليونات حيسكم سلا ترخبون بتعمل صبغاتين سوزوكي إيفر أنا سوزوكي إيفر ألاتني أكاري لكم ناي مودة بقى أدوجن تن مخاين أي بلا شوا ندادي بلعة قالي بقى نايدخا مخاينين فتسيمن إذا نايدخا مخاين زبهلا إن شاء الله زي خسرخاكم من عينة مخاينين عقمة زيبلكم كا بخراي تجمرو نابنا داماس بحدا شيخ تكاري واتخول يخم سوزوكي إبرخا كابشين حموشتن جميلكم كتكاري واتخول يخم نمعلتو مالتي سلازي معدقنا مكيناون كيد ليكم يخيليو قال انقاقوحو معدقيو حجي أبي شوفتو 20 كلتن قرشي نحدا انقاقوحو بمكففال مالتيو كتكفافلو خلكم كاب حان تنقاقوحو خلت قرشي ندحاسكم يخم تكفافلو نتنقاقوحو مالتيو حجي ني 10 شح انقاقوحو تعدقو تجمرو نت بيزنس سلازي 240 شح بر يدليكم الله مالتيو نتي معدقي قال ملاتات بدحريو ناي ندادي 3 شح خدليكم يو ناي صغاناخا معلتاوي حدش تقومط لكم ابدي سابام تيخم تكفافلو كتكفافلو خلكم ندكانات نسبور ماركتات نغليكم تكفافلو ويكا مور بروفيت انت داتدلي خوينكم كم زغبرو اب غدنا نريوم تنقاقحو ام منقد خوينكم تناي دحريت مخفت نايتا سوزك خفيتكم بزحاش واغا ب28 ب30 خطشطو تقوليكم ግን አከፋፊልኩም ቀልጢፍኩም ክትከዱ ክትቁሉ ለኩም በውሕዱ ኣብ ወርሒ 15 ግዜ ክትሰርሑ ወለኩም ነዚ ስራሕ ማለት እዩ ሶሪ 240 ሽሕ መዓደግን ቃቁሑ ዝበልኩም 220 ሽሕ ዝብል ኣፍ እዩ ተጋጌ ብ220 ሽሕ 10 ሽሕ ቃቁሑ ትዕድጉ ብድሕሪው ነዲስ አበባ እንዳምጻኹም ተከፋፍልዎ ምስ ከፋፈልኩም ሞ 20 ሽሕ መክሰብ ኣለኩም 20 شح أتاو لكم تأتاو جن كل مخصوبكم أيكونن 3 شح ناي ندادلو 1 شح ناي معري ناي مكينة ناي تصقنا لكم تقومتوا مالتيو بدحرزي 16 شح نيت بروفيت رخب لكم 16 شح بر كاب حانت زور مخسب ترخب لكم أبورحي 15 جزء نبي شفتن داتا ملالسكم انت دا نزي سرح سريحكم مو 15 زروبح 16 خندي يخونالو 240 شح بر يخونالو مالتيو 240 شح بر اورحي نصوح مخسب ترخبو لكم مالتيو اتي مكينه كتعدقو تخولو ويكا كتكراي تخولو انت دا تخارينا خنجمرينا لكم زكاريكم ترخيبكم بقى 300 شح كابيتال طرح يزد لكم انت دا كنعدقينا لكم كا مينيمم 920 شح بر كابيتال يدلكم الله انقاقحو بطعم تدلاي تطلب زخونه اكل ناي مغبس سلا زخونه معلت تكفافلو تخلو سراحي بزعبه دكان كفيت كا خميغير كات شيت قال اسو اكل ارست خندرينا اذا حج بزعبه مكففالي اير باير يز بيزنس مالتي عمايل كتحزو لكم تغيلكم حجة أنا أورحي 15 جزء للخو نسخاتكم 20 جزء 30 جزء ونك تصرحوا تقوليكم أورحي عبيت دكانات زغبلاكم انت أرغبكم كقلتفكم كتملالو سلن تقوليكم سلازي إذا بيزنس زي صبوغي توم بفلاي توم زويركم تقولوا ماكينة نزي بيزنس زي تقدادو مولو
ስርሕዎ የኽብለኩም ዝደሊ ብጣዕሚ ጽቡቕ ቢዝነስ እዩ ካልኻ እንታይ የኽብለኩም ደለ እቲ ናይ ነፃ ኢንፎርሜሽን ተዳደሊኹም ኣብዛ ሶሻል ሚዲያ ኣለኩም ካብዛ ሶሻል ሚዲያ ወሲድኩም እቲ ክትውስንዎ ትደልዩ ውሳነታት ምስ ኣማኸርትኩም ዲኹም ገለ ተማኺርኩም ክትገብሮ ትኽእሉ ኢኹም ኣማኽሩና ኢልኩም ናባና እንተዳመፂኹም ከዓ ንሕና ከዓ ከም ዝኾነ ሕጋውያን ናይ ኤጀንሲ ስራሕ ንሰርሕ ዘለና ኣብ ኦፊስና ተመፂኹም ቻርጅ ክትገብሩ ኢኹም ብድሕሪኡ እቲ ካበይ ትዕድግዎ ከመይ ጌርኩም ትሸጥዎ ገለ ክነማኽረኩም ንኽእል ኢና ግን ቻርጅ ኣለዎ ማለት እዩ ስለዚ ናይ ነፃ እንተዳደሊኹም ኣብዚያ ጥራሕ ኢኹም ካብዛ ሶሻል ሚዲያ ሓሳባት ብነፃ ትወስድዎ ትሰርሑ ሽዑ ስለዚ ኣነ ሓውኹም ኣሌክሳንደር መዓልቲ ናይ ቢዝነስ አይዲያ ናይ ማይንድ ሰት ትምህርቲ ናይ ሞቲቬሽን ትምህርቲ ሒዘልኩም ክመጽእ ፎሎ ግበሩኒ ሼር ግበሩለይ ዩቲዩብን ከፊተለኹ ሳብስክራይብ ግበሩለይ ይቐኒየለይ